السلام عليكم، أنا أحمد سمير. أهلا بكم في فيديو جديد. النهاردة هكلم جميع ألعاب سلسلة God of War، السلسلة الغنية عن التعريف. السلسلة دي عملت تاريخ لنفسها في صناعة الألعاب كلها بصراحة. والناس كلها بتستشهد بيها لما بتجيب سيرة ألعاب كويسة وقصة كريتوس الأسطورية بصراحة. فخلونا نبدأ وناخدهم لعبة لعبة ونشوف تقييمي على حسب اللي شفته من السلسلة دي. أنا عامل هنا تقييمات: ممتاز، جيد جدا، جيد، مقبول، وسيء. معانا أول لعبة God of War 1 اللي هي سنة 2005. دي كانت أول لعبة في السلسلة، وهي اللي أسست أصلا العالم ده وعرفتنا على العالم والشخصيات. وفيها كان كريتوس بيحاول يلاقي ذا بوكس اوف بندورا علشان يعرف ازاي يقتل اريس عشان ينتقم منه بعد ما اريس خلاه يقتل عيلته كلها. فالجزء ده هو اللي اسس التعريف بتاع عالم جاد اوف وور كله، وعرفنا على شخصية كريتوس ذا جوست اوف سبارتا، شبح سبارتا. يعني الجزء الاول نازل بقاله حوالي 20 سنة. ف لكن لغاية دلوقتي ممكن الناس تلعبه عادي، وقصة لازم عشان تفهمها انت لازم تلعبها من البداية. فالجزء الأول هقيمه جيد. في أجزاء تانية في السلسلة بالنسبة لي تفوقت على الجزء الأول، لكن هيفضل نوستالجيا زي عادته يعني. معنا بعد كده God of War Chains of Olympus. الجزء ده الجيم بلاي بتاعه ما كانش كويس بصراحة، ما عجبنيش، وما كانش سلس زي الجزء الأول. يعني هو كان فيه شبه منه بس ما كانش على أحسن حاجة بصراحة، مع إنه جاي بعد الجزء الأول. يعني شيمز اوف اولمبس كان في 2008 والجزء الأول في 2005، فالمفروض كان يحصل تطورات في الجيم بلاي، لكن ما حسيتش بالتطورات دي. وحسيت ان الجزء ده من اقل اجزاء السلسله كجيم بلاي وطريقه لعب. لكن قصه عوضت الجيم بلاي بصراحه، لان القصه كان فيها دراما في الجزء ده جدا، لان قابلنا فيه هادس والقصه الدراميه اللي حصلت في الجزء ده. فكان الجزء ده فيه دراما كتير بصراحه. هو اللي عوض الضعف بتاع الجيم بلاي. يعني القصه عوضت الجيم بلاي في الجزء ده. فلولا ان القصه كانت كويسه كنت هنزله في التقييم جدا، لكن الاتنين وزنوا بعض. فهخليه جيد. معنا بعد كده God of War 2. كل حاجة عملوها حلوة في الجزء الأول حسنوها في الجزء التاني وبقت أفضل كمان. فالجزء التاني بصراحة اتطور جدا عن الجزء الأول، وكانت الجيم بلاي اتطور جدا من حيث تسلق، من حيث شخصيات، من حيث البوس فايت. يعني اتطوروا حاجات كتير بصراحة في الجزء ده. والقصة كانت رائعة، لأن خلاص اتعرفنا بقى على شخصية جاد اوف وور، وإن هو خلاص بقى immortal من ساعة ما قتل زيوس. وكان عايز يرجع بالزمن تاني لوقت ما هو قتله، عشان يعني القصة الجميلة دي احنا عارفينها. جاد اوف وور 2 بصراحة بالنسبة لي كويسة جدا، والناس بتعتبرها أفضل جزء من الأجزاء الكلاسيكية القديمة بتاع السلسلة. ومع اني مش هقدر اعترض على الكلام ده يعني، بس انا شايف ان جاد اوف وور 3 يعني طورت وعدت النقطة دي، بس ما هنجيلها ان شاء الله في الكلام. فجاد اوف وور 2 بالنسبة لي جيد جدا. معانا بعد كده جاد اوف وور اسcension. الجزء ده طور على الجيم بلاي، وكان افضل جيم بلاي بالنسبة للالعاب اللي كانت قبله كلها. لكن كقصة، القصة كانت ما كانش فيها حاجة يعني. القصة حسيت إن هي ضعيفة، يعني من أضعف الأجزاء في القصة بصراحة. لأن كان كل جزء من السلسلة بيقدم لك معلومة جديدة، بيملى لك فراغ، بيعرفك على حاجة. لكن الجزء ده أنا حاسس إن هو ما قدمليش أي حاجة خالص، ما قدمليش حاجة جديدة أنا مش عارفها. فعشان يمكن عشان كده ما حبيتهوش قوي. لكن طبعا كجيم بلاي رائع واحسن من كل الاجزاء اللي نزلت قبليه. وكل ما هتلعب اكتر في الجيم بلاي هتستمتع بيه بالجزء ده اكتر يعني. لكن انا بالنسبه لي انا بهتم بالقصه اكتر بصراحه من الجيم بلاي. فقصه الجزء ده ما كانتش متوقعه من السلسله، كانت القصه ضعيفه في الجزء ده. فهحط اسنشن جيد. معنا بعد كده جاد اوف وور جوست اوف سبارتا. اللعبة دي أنا شايف إن هي من أفضل الألعاب اللي نزلت على جهاز البي اس بي.
من حيث كل الجيم بلاي اللي فيها العظيم والأسلحة والتطور. وهنا كقصة انت طبعا بتشوف اخو كريتوس اللي هو ديموس. وكان في نهاية الجزء الاول من جاد اوف وور كان في الاخر كده في الكريدت سين كان في مشهد كده زي ايه حماسي او زي مثلا او مشهد تيزر كده يعني بيعرفك ايه اللي هيحصل مع ايه اللي حصل مع قصة ديموس. هم خدوا الجزء الفيديو ده وكملوا قصة عليه في الجزء بتاع جوست اوف سبارتا. اللعبة دي كويسة بصراحة. ومشهد الفايت بوس الأخير القتال مع الزعيم الأخير كانت رائعة. وخصوصا ان انت بتقاتل يعني جنب اخوك ديموس يعني فكانت ممتعة بصراحة. واحدة من افضل العاب بي اس بي يعني على الاطلاق بصراحة. وفي اللعبة دي انت زرت سبارتا فلا كويسة بصراحة كويسة جدا. فجوست اوف سبارتا هحطها جيد جدا. معانا بعد كده جاد اوف وور 3 الجزء الثالث الرائع بصراحة. الجزء الثالث ده يعني انا بعتبره افضل جزء من الاجزاء الكلاسيكية القديمة بتاع السلسلة. اللي انت هنا بتشوف في نهاية الحقبة بتاع الميثولوجية الاغريقية اليونانية. فهنا انت بتشوف كريتوس وهو بيحارب جميع الاسياد بتوع اليونان وبيقتلهم واحد ورا التاني. ويا جماعة الجرافيكس في اللعبة دي كانت خرافية والمشاهد السينمائية كانت في القتالات رائعة وبالذات في القتال مع الزعماء في اللعبة دي ما شفتش زيها في أي لعبة تانية بصراحة. من حيث حجم الزعماء كان عامل ازاي. اللعبة هيفهم أنا قصدي على مين. لا اللعبة بصراحة ممتازة يعني وما شفتش قتال زي ده في أي لعبة تانية من حيث الشكل والمشاهد والأحجام بالنسبة للعبة. فجاد اوف وور 3 بالنسبة لي أفضل من جاد اوف وور 2 أفضل من الأجزاء الكلاسيكية القديمة. فبالنسبة لي جاد اوف وور 3 هحطها ممتاز ممتاز مرتاح كمان. جزء جميل جدا وما تزهقش منه بصراحة. معانا بعد كده جاد اوف وور 2018 وانا هنا مش عارف ليه ما ادوش اسم للجزء ده يعني كان اسمها جاد اوف وور وخلاص وكانت نزلت 2018. لو كانوا سموها مثلا جاد اوف وور 4 ماشي كانوا حطوا مثلا اسم جنبها لكن هم خلوها جاد اوف وور وخلاص. هنا احنا بنشوف ان كريتوس شخصيته اتغيرت وبقت هادية وبقى أب وانتقل تماما من الميثولوجية الإغريقية للميثولوجية النوردية. فأنت بتلعب في حضارة مختلفة تماما. واكتشفنا إن عنده ابن اسمه أتريوس وبتقابل زعماء الميثولوجية النوردية أو الشمالية. فكانت لعبة كويسة جدا بصراحة واستمتعت جدا بشخصية بالدر في الجزء ده. والقتال معاه كان رائع وتعرفنا على فريا. والقصة كلها كانت جامدة بصراحة. فكان عاجبني ان كريتوس كان عايز ينسى الماضي بتاعه والتوحش اللي هو كان فيه وعايز يعيش حياة هادية مع ابنه. لان مش عايز يعرض ابنه او يوريه اللي هو شافه في حياته. فشفنا طبعا ان اتريوس كان صغير ولسه كان بيتعلم. فقعد يلف ويدور لحد ما عرف الحقيقة في الاخر. فكانت قصة رائعة بصراحة ومن افضل قصص في السلسلة كلها. فجاد اوف وور 2018 بالنسبة لي كويسة جدا. انا عايز احطها في ممتاز والله بس انا مش عايز احط اي حاجة في ممتاز يعني مش اي حاجة تتحط في ممتاز بالنسبة لي. فجاد اوف وور 2018 احطها جيد جدا واول جيد جدا كمان يعني في احسنهم. بعد كده معانا جاد اوف وور راجناروك اخر جزء من السلسلة. الجزء ده اللي بيختم قصة الميثولوجيا النوردية وشفنا فيه قتال مع أسياد الميثولوجيا النوردية وشفنا القتال الرهيب مع ثور وأودن وشخصية أتريس اللي اتطورت وكبرت وكانت عايزة تعتمد على نفسها أكتر. ما كانش عايز إن هو يعيش نفس الحياة اللي أبوه عايزها له لا كان عايز يستكشف. وان هو سابه في الاخر وهرب وراح لاسجارد وحاول ان هو يتعاون مع اودن ويشوف اهدافه ايه. وشفنا في اللعبه دي طبعا راجناروك احداث راجناروك كلها. فلا لعبه رائعه بصراحه. وبالنسبه لي
هي افضل لعبة في السلسلة كلها من وجهة نظري. وعجبني جدا الجيم بلاي فيها، والجرافيكس كانت اكثر من رائعة بصراحة. فبالنسبة لي ممتاز. انا بالنسبة لي هحطها اول ممتاز كمان. فدي بالنسبة لي افضل جزء في السلسلة. ومش عارفين السلسلة هتتجه بعد كده فين مع جاد اوف وور 6. ممكن يعملوا جزء الاترياس يبقى هو البطل بس، ونلعب بيه ونشوف هيروح فين وايه مغامراته. وممكن في اشاعات بتقول ان ممكن يروحوا الميثولوجيا الفرعونيه، يروحوا مصر. فما اعرفش يعني. اكيد اتمنى طبعا لعبه زي جاد اوف وور موجوده في الحضاره المصريه. لكن هنشوف ايه اللي هيحصل في المستقبل. وده كان ترتيبي لسلسله جاد اوف وور. لو لاحظتوا هتلاقوا ان مفيش ولا لعبه في مقبول او سيء، لان السلسله كلها بصراحه اكثر من رائعه. يعني اقل جزء فيهم جيد، يعني مش وحش خالص. فده كان تقييمي. قولوا لي تقييمكم انتوا في التعليقات، وشايفين اجزاء السلسله من وجهه نظركم ازاي، وايه افضل جزء حبيتوه في السلسله. وبس ده كان فيديو النهارده. لو عجبك الفيديو اعمل لايك، لو مش مشترك في القناه اشترك. وكان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.